مشيت على ما تبقى من القلب صوب الشمال، ثلاث كنائس مهجورة، سنديان على الجانبين، قرى كنقاط على أحرف محيت، وفتاة على العشب تقرأ ما يشبه الشعر. لو كنت أكبر، لو كنت أكبر لاستسلم الذئب لي، فلم أتمدد على العشب، لكنني قلت في السر: لو كنت أصغر، لو كنت أصغر 20 عاما لشاركتها الماء والسندويشات وعلمتها كيف تلمس قوس قزح. مشيت كما يفعل السائح الأجنبي، معي كاميرا ودليلي كتاب صغير يضم قصائد في وصف هذا المكان لأكثر من شاعر أجنبي أحس بأني أنا المتكلم فيها. ولولا الفوارق بين القوافي لقلت أنا آخري. كنت أتبع وصف المكان: هنا شجر زائد، وهنا قمر ناقص، وكما في القصائد ينبت عشب على حجر يتوجع، لا هو حلم ولا هو رمز يدل على طائر وطني، ولكنه غيمة أينعت.